أول رد من الأزهر الشريف على الجدل المثار عن والد النبي محمد صلى الله عليه وسلم هل هما من أهل النار؟ أصدر مركز الأزهر العالمي للفتوى الإلكترونية اليوم فتوى بشأن ما أثير مؤخرا من الجدل حول والد النبي، وذلك على خلفية تصريحات منسوبة إلى محمد حسن وصارت ردود فعل واسعة. وأكد المركز إلى أن المسألة استقر فيها قول المحققين من علماء الأمة بنجاة أبوي النبي وأنهما ليس من أهل النار، مشيرا إلى أن هذا هو ما انعقدت عليه كلمة المذاهب الإسلامية المتبوعة وجرى عليه علماء الأزهر الشريف عبر العصور. وأوضح العلماء أيدوا القول بالنجاة بجملة من الأدلة والبراهين، من أبرزها أنهم من أهل الفطرة إذا انتقل قبل البعثة النبوية، ومن مات ولم تبلغها الدعوة فهو ناجي، لقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وأضاف إن من الأدلة كذلك القول بأنه ما كان في الحنفية السمحة ودين سيدنا إبراهيم عليه السلام، مستدلين بقوله تعالى: وتقلبك في الساجدين، وبما ورد في الحديث. وكما لفت إلى أن في إيمان والد النبي والنجاة رضا له، مستشهدا بما ورد الإمام الطبري في تفسيره عن ابن عباس في تفسيره، قال تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى، سورة الضحى. وقال من رضا محمد أن لا يدخل أحد من أهل بيته النار.